وصايا إلى امرأة عاقلة. أوصيك بجنوني خيرا، فهو الذي يمنح نهدك شكله الدائري، ويوم ينحسر نهر جنوني ستصبحين مثل صندوق البريد. أوصيك بجنوني خيرا، فهو الذي يغسلك بالماء والعشب والأزهار، ويوم أرفع عنك يد جنوني ستتحولين إلى امرأة من خشب. أوصيك بجنوني خيرا، فطالما أنا عصبي ومكتئب ومتوتر الأعصاب فأنت جميلة جدا، وحين تزول أعراض جنوني ستدخلين في الشيخوخة. أوصيك بجنوني خيرا، فهو رصيدك الجمالي وثروتك الكبرى، ويوم أسحب منك كفالة جنوني سيشهرون إفلاسك. أوصيك بجنوني خيرا، فهو التاج الذي به تحكمين العالم، ويوم تغيب شمس جنوني سيسقط تاجك ويجردك الشعب من جميع سلطاتك. حين أحبك. حين أحبك يتغير شكل الكرة الأرضية، تتلاقى طرق العالم فوق يديك وفوق يدي، يتغير ترتيب الأفلاك، تتكاثر في البحر الأسماك، ويسافر قمر في دورتي الدموية. يتغير شكلي، أصبح شجرا، أصبح مطرا، أصبح أسود داخل عين إسبانية. تتكون حين أحبك أودية وجبال، تزداد ولادات الأطفال، تتشكل جزر في عينيك خرافية، ويشاهد أهل الأرض كواكب لم تخطر في بال، ويزيد الرزق، يزيد العشق، تزيد الكتب الشعرية. تتحضر حين أحبك آلاف الكلمات، تتشكل لغة أخرى، مدن أخرى، أخرى، تسرع أنفاس الساعات، ترتاح حروف العطف وتحبل تاءات التأنيث، وينبت قمح ما بين الصفحات، وتجيء طيور من عينيك وتحمل أخبارا عسلية، وتجيء قوافل من نهديك وتحمل أعشابا هندية. يتساقط ثمر المانجو، تشتعل الغابات وتدق طبول النوبية.